هيا يا أطفال هيا نمتعكم بحصتنا من سحر وتهريج ودوما تسلينا. طوبي كتكوت وكوكو والكل يرافقنا. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. الغاز والشاطر يعطينا الحل، حكاية فيها عبرة حكمة مثل معلومة وبها يا نور العقل. عمو يزيد. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. شكرا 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 شكرا، برافو برافو برافو، شاطرين شاطرين. وش راك وليدي؟ اعطيله الميكرو. واسمك؟ امين. امين. الله يبارك. شحال في عمرك امين؟ امين. عامين ولا امين؟ امين. امين. شحال في عمرك؟ امين. امين. امين وفي عمره 3 سنين. الله يبارك. اعطي الميكرو للشابه هذه، الشابة هذه لا مورا، اعطي لها الميكرو. واسمك بنتي؟ سارة. سارة، شحال في عمرك؟ 9 سنين. 9 سنين. وين تسكني؟ في ولاية البليدة. جيتوا من البليدة؟ نعم. الله يبارك الله يبارك. الأطفال الأطفال أطفال بليدة تاني من البليدة. شكون جاو من البليدة اليوم؟ راكم حاضرين بقوة، مرحبا بكم. بنتي أعطيها تقول لي واش من سنة تدرس؟ واش من سنة؟ سنة رابعة. سنة الرابعة. شحال جبتي المعدل؟ 9.16. الله يبارك الله يبارك، برافو. تصفيقة تصفيقة عليها، تصفيقة عليها، تصفيقة عليها بنتي، تصفيقة عليها. أعطي الميكرو للشابة هذه، أعطي الميكرو. واسمك بنتي؟ منال المنصوري. واسمك؟ منال المنصوري. منال المنصوري. الله يبارك. شحال في عمرك؟ 7 سنوات. شحال جبتي المعدل؟ 7. الله يبارك، 7. أعطي الميكرو للشابة هذه. واسمك بنتي؟ ملاك. ملاك، وين تسكني ملاك؟ في الجزائر. في الجزائر. واش بسنة درسي؟ سنة ثانية. ثانية. شحال جبتي المعدل؟ 9 فاصل. واو الله يبارك. تصفيقة تصفيقة تصفيقة. نحب اللي يقراو مليح، أنا نحبهم اللي يقراو مليح. جميل. راح نطرح عليكم سؤال، واش هو أجمل هدية نقدروا نقدموها لوالدينا؟ أجمل هدية. شوف هنا، أعطي الميكرو، أعطي الميكرو للشابة هذه. هاتي. واسمك بنتي؟ رميسة. واسمك؟ رميسة. رميسة، شحال في عمرك؟ 12 سنة. واش هي أجمل هدية تقدري تقدميها لوالديك؟ القراية. القراية، معناتها قراية كيفاش؟ نجيبو مليح. D'accord، bravo. أعطيني الميكرو للشباب هذاك اللي وراها. واسمك؟ أيمن محمد. أيمن محمد، الله يبارك. شحال في عمرك؟ 12. 12 يوم؟ 12 سنة. 12 شهر؟ سنة. سنة. الله يبارك. قول لي واش هي أجمل هدية تقدر تقدمها لوالديك؟ النجاح والعلم. النجاح، voilà. القراية بنتي ولكن النجاح. برافو يا أخي. الوالدين تحبوا النجاح؟ الوالدين رفدوا يديكم ولا تحبوا النجاح؟ Voilà. إذا يا أطفال، على بالي واش حابين تقولوا كامل، بلي نتوما تحبوا والديكم ووالديكم يحبوكم تنجحوا يا أطفال. إذا المثابرة. عمو يزيد دار لكم أغنية نقول فيها 2 في الصف 2، والشاطر يرفع ايده 20 على 20، والناجح هذا عيده. إذا كي يقول الشاطر يرفع ايده ترفدوا كامل يديكم يا أخي. إذا والشاطر يرفع ايده. والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، والنجاح هذا عيده. أول سؤال والعزل من يريده، أنتم للغد رجال يا شموع الوطن قيدوا. سين أول سؤال والعزل من يريده، أنتم للغد رجال يا شموع الوطن قيدوا، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، والنجاح هذا عيده. 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، والنجاح هذا عيده. ومن يجيده يكرم ولا يهان، الطالب في تمجيده في هذا اليوم يبان، العلم ومن يجيده يكرم ولا يهان، الطالب في تمجيده 20 على 20 والنجاح هذا عيده، والنجاح هذا عيده. 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، والنجاح هذا عيده. 20 على 20 والنجاح هذا عيده، والنجاح هذا عيده. 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، والنجاح هذا عيده. ألف شكر زيدوا وأكثر زيدوا، حمدا لله أكثر والخير في تحميده. شكرا ألف شكر زيدوا فأكثر زيدوا، حمدا لله أكثر والخير في تحميده. 20 على 20 والنجاح هذا عيده، والنجاح هذا عيده. 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، والنجاح هذا عيده. 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والنجاح هذا عيده، 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده. على 20، والناجح هذا عيده، والناجح هذا عيده. شكرا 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 شكرا، bravo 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 bravo. ما هو الشيء الذي لما يمشي ينزع قبعته ولما يقف يلبسها؟ ما هو الشيء الذي لما يمشي ينزع قبعته ولما يقف يلبسها؟ يلبسها. شوف الشباب هذا، واسمك؟ أمير. أمير، وين تسكن أمير؟ نسيت؟ بيكور. وعلاش خممت كاع هكذا أمير؟ نسيت داركم؟ لا لا وليد، في بالكم. الله يبارك الله يبارك وليدي. وش هو الجواب؟ السيالة. السيالة، برافو. أعطينا الميكرو للشباب هذا تاني. رسالة، رسالة، الله يخليك الله يخليك، اكتب لي رسالة جميلة راح نحتفظ بها. واش وليدي؟ اعطي له الميكرو تشوف، اعطي له للشباب هذاك. واسمك؟ إياد. وين تسكن؟ في بوليدة. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. حبك. ها؟ حبك. ماما انا نحبك وليدي، ربي يطول عمرك. نحبك انا تاني وليدي، ربي يخليك. شحال في عمرك؟ 4. 4 ايام؟ 4. 4 سمانات؟ 4. 4 شهور؟ 4. 4 وشن؟ 4 سنين. bravo bravo، voilà 4 سنين. الله يبارك، ربي يصون ربي يصون. الله يبارك وليدي. اذا تعال اللي قال لي السياله جيبوه طلعوه، اروح تعال تعال. أنا جاي وليدي، أنا جاي. عاود ذكرهم باسمك. أمير. الجواب هذا شفتوه في حصة عمو يزيد ولا تعرفوه؟ وين شفتوه؟ في حصة عمو يزيد. برافو، هذا كان test لكم باش نشوف شكون يشوفوا الحصة. إذا احنا الشاطرين اللي جاوبوا على الألغاز، رامي ممول الحصة يعطيهم هدية، هدية جميلة جميلة. إذا تفضل وليدي، بصحة عليك. صحة. قول لهم عام سعيد. عام سعيد. voilà، قال لكم عام سعيد. برافو وليدي، تفضل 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 تفضل. اعطوا الميكرو، وراو الميكرو. وشن؟ مازال الغاز، مازال كاين الالغاز، مازال. وشن؟ وين راهي؟ شكون هذه؟ الشابة هذه شحال جبتي المعدل؟ الله يبارك. هذا اللي يجيب فوق 7 شحال؟ 9.16. شحال؟ 9.16. 9 ولا 7؟ 9.16. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. شحال في عمرك؟ 8 سنين. الله يبارك. ما هو الشيء الذي لا تستطيع أن تحفظه إلا إذا أعطيته لغيرك؟ ما هو الشيء الذي لا تستطيع أن تحفظه إلا إذا أعطيته لغيرك؟ أعطي الميكرو لهذا، هاد الشباب هذا منا. واسمك؟ واسمك؟ رياض. مادام هو يجاوب مش انت. لا لا هو سر. سر ماشي السر مدام. شفتي تحاميتي انت معاه وكامل ما عرفتوهاش. الامانة. ماشي الامانة. واسمك؟ معتصم. معتصم. شكون؟ اعطي الميكرو للشابه هذه. واسمك؟ واسمك؟ قرآن. راوية. راوية. القرآن الكريم ماشي القرآن. اعطي الميكرو للشابه هذه اللي مورانا هنا. واسمك؟ كاميليا. كاميليا. الله يبارك. واش هو الجواب؟ السر. ماشي السر، ماشي السر. شكون؟ اعطي للشابه هذه، اعطي لها. واسمك بنتي؟ ماريا. ماريا. شحال في عمرك؟ 11 سنة. واش هو الجواب؟ الأمانة. ماشي الأمانة. اعطي الميكرو للشباب هذا. واسمك وليدي؟ طاهر. طاهر. الله يبارك. شحال في عمرك؟ 5. 5 ايام. 5 سنوات. الله يبارك. واش هو الجواب؟ الوعد. الوعد. برافو برافو. جيبه لي، اعطيه لي. واش راك؟ واش راك وليدي؟ لاباس؟ ارواح. تحب عمو يزيد؟ ايه. ربي يصون ان شاء الله. هادو راحوا يجيبوا لك الهدية ديالك. هاي ليك. voilà. اذا ممول الحصة رامي يهديك هاد. ارواح، مازال ما كملناش الهضرة. دا ال cadeau راح direct. مع الاول نحبك عمو يزيد وكامل، من بعد دا ال cadeau قلع direct. ها؟ ربي يسون ان شاء الله، ربي يسون. بالتوفيق وليدي، وعام سعيد، كل عام وانت بخير. تفضل. شكون اللي جا اليوم مع جداته؟ شكون اللي جا اليوم مع جداته؟ جيتوا كامل مع جداتكم. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. اذا جدتي كامل تغنوا معايا. انت سر بسمتي. انت سر بسمتي. رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. جدتي جدتي أنت سر بسمتي. رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. جدتي جدتي أنت سر بسمتي. رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. بالحب الصافي تكني لي وتزيدين في تدليلي. بالحب الصافي تكني لي وتزيدين في تدليلي. وكم في صلاتك تدعي لي بالخير والبركات. وكم في صلاتك تدعي لي بالخير والبركات. جدتي جدتي أنت سر بسمتي. رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. برغم كل مشاكستي ضوضاء لعب مشاغبتي. برغم كل مشاكستي ضوضاء لعب مشاغبتي. فتحسنين معاملتي بهدوء وحكمتي. فتحسنين معاملتي بهدوء وحكمتي. برغم كل مشاكستي ضوضاء لعب مشاغبتي. برغم كل مشاكستي ضوضاء لعب مشاغبتي. فتحسنين معاملتي بهدوء وحكمتي. فتحسنين معاملتي بهدوء وحكمتي. جدتي جدتي أنت سر بسمتي. رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. أحبك حبا لا يفنى وفي حضنك أنا كم أهنى. أحبك حبا لا يفنى وفي حضنك أنا كم أهنى. خذي من عمري تحيي لنا بوركت يا جدتي. خذي من عمري تحيي لنا بوركت يا جدتي. جدتي جدتي أنت سر بسمتي. رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. Bravo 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 bravo. إذا برغم كل مشاكستي، ضوضاء لعبي ومشاغبتي، تحسنين معاملتي بهدوء وحكمتي. قولي لنا واسمك. اسمي ميليسا. ميليسا، شحال في عمرك؟ 5 أيام؟ 5 سنوات. 5 شهور. 5 سنوات. 5 سنوات، تقري في التحضيري. الله يبارك. على بالكم عمو يزيد يحبكم كامل، وحاب يتصور معكم كامل ويهضر معكم كامل. عجبتكم الحفلة؟ OK، شكون اللي يعرف الآية تاع الوالدين؟ الآية تاع الوالدين شكون اللي حافظها؟ حافظتها؟ واسمك؟ يبارك. شحال في عمرك؟ 9 سنين. شحال واش من سنة تقراي؟ سنة رابعة. الرابعة. من فضلكم قولي لنا الآية تاع الوالدين. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم. ولكن الآية ناقصة، شكون يعرفها كاملة؟ تعرفيها؟ أعطي للشابة هذه. واسمك بنتي؟ نور الهدى. نور الهدى، قولي لنا الآية اللي تتكلم على الوالدين. نور الهدى. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن الكبر فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من المعرفة. جناح من الرحمة. أعطي الميكرو، أعطي الميكرو للشباب هذا، أعطي له الميكرو، أعطي له الميكرو هذا، أعطي له، أعطي له. واسمك؟ واسمك؟ عبد الرؤوف. عبد الرؤوف، قلنا الآية عبد الرؤوف. وقل ربي احفظهما أرحمهما كما ربياني صغيرة. Bravo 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 bravo. أعطي الميكرو للشابة هذه، أعطي الميكرو للشابة هذه. بسم الله. وقل. واسمك؟ واسمك؟ لينا. لينا، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل ربي احفظهما كما ربياني صغيرة. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك بنتي، الله يبارك. على بالكم علاش عمو يزيد زعفتوا انتوما؟ ما جيش كاع من جهتكم وقيله. اعطيني الميكرو، اعطيني الميكرو دقيقة. نروحوا شوية منا. انا حبيت نفهم اذا كان هادو اللي راهم القدام زعفوا واللي راهم الفوق كيفاه؟ شفتوا كيفاه؟ ما عنديش من جوز ما نجي لعندكم والله. مرحبا بكم، مرحبا بكم. واسمك؟ ياسمين. قولي لنا الآية ياسمين. ولا تقل لهما أفا ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم. تفضلي بنتي. يا أطفال من فضلكم دقيقة. واسمك بنتي؟ شيماء. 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 شيماء مريضة. شيماء مريضة. الإنسان يحمد الله على الصحة. شيماء مريضة، ادعوا لها معايا بالشفاء إن شاء الله. يا أخي بنتي ربي يشافيك إن شاء الله. يا أخي ادعوا لها كامل، وهي تاني تدعي لكم لأن دعوة المريض مستجابة. على بالكم ربي يخفف عليها إن شاء الله وربي يصون، ربي يصون إن شاء الله. تفضلي بنتي. إذن دعوة الكامل المرضى، كامل المرضى. علاش قلت لكم الآية تاع الوالدين؟ لأنه عمو يزيد الأغنية تاع نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. تغنوا كامل معايا نحبك يا أمي. نحبك ماماتي، نحبك أباتي، انتوما حياتي وسر سعادتي. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. أتعبت في تربيتي خلقي وأدبي، أتعبت في تربيتي خلقي وأدبي، وكذا راحتي نورت لي دربي، وكذا راحتي نورت لي دربي. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي ونحبك أباتي، انتوما حياتي وسر سعادتي. لا أقول لكما أف ولا أنهركما، لا أقول لكما أف ولا أنهركما، أنا عاملكم بلطف وانت أمركما، أنا عاملكم بلطف وانت أمركما. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي ونحبك أباتي، انتوما حياتي وسر سعادتي. يا رب ارزقهما جنة من الجنات، يا رب ارزقهما جنة من الجنات، واغفر لهما الذنب يا رحمن، واغفر لهما الذنب يا رحمن. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. نحبك ماماتي ونحبك أباتي، انتوما حياتي وسر سعادتي. نحبك يا أمي نحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. شكون العروسة اللي جابت المعدل 9 فاصل؟ تعالي دقيقة دقيقة، جيبوا لي العروسة تاني اللي كانت لهيك. شكون اللي عنده معدل؟ شحال المعدل تاعك؟ 9.16. تعالي تعالي، وين راهي الاخرى؟ العروسة اللي كانت لهيك وين راهي؟ وين راهي؟ شحال؟ 17 كان. الله يبارك. 9.44. تعالوا شحال؟ ارواحوا في زوج. الله يبارك، هادو كاع جابوا فوق 9. تصفيق عليهم، صفقوا لنا على الاطفال اللي يقراو مليح. التحقوا بالاولياء تاعكم يا النجباء الاطفال. اذا تغنوا كامل معايا. بذلنا جهدا ودرسنا، لم تكن اياما سهله، وفقنا الله ونجحنا، وها نحن اليوم في عطله. بذلنا جهدا ودرسنا، لم تكن أياما سهلة، وفقنا الله ونجحنا، وها نحن اليوم في عطلة. بذلنا جهدا ودرسنا، لم تكن أياما سهلة، وفقنا الله ونجحنا، وها نحن اليوم في عطلة. وها نحن اليوم في عطلة. جاءت العطلة، جاءت العطلة، فبها نحن مسرورين. جاءت العطلة، جاءت العطلة، وكم بنجاحنا فرحانين. بذلنا جهدا ودرسنا، لم تكن أياما سهلة، وفقنا الله ونجحنا، وها نحن اليوم في عطلة. أجمل هدايا يهدولو، هيا نصفق ونغنيلو. وأجمل هدايا يهدولو، هيا نصفق ونغنيلو. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. شكرا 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 شكرا. كاع اللي عيد ميلادهم اليوم نقول لهم عيد ميلاد احلى عيد. كاين حاجة اخرى، شكون اللي تختن هذا العام؟ شكون اللي تختن هذا العام؟ واسمه جليل. اعطيني جليل، هذا جاري ما يسحقش يما عمو يزيد هنا. هاتي اروح جليل اروح، معليش كي تبحر وليد جارتي ماشي مشكل. اروح نهضر معاه، bien sûr نهضر معاه. مصباح وانا نروش له ما شفتنيش. واش رايك؟ لاباس؟ عمو يزيد يعطيك هديه، يعطيك هديه لانه على كرسي متحرك. تصفيقه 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 عليه، تصفيقه عليه. وليدنا مبروك عليه هذه الليلة ختانتو. كامل تغنوا معايا العقوبة لعرسه ان شاء الله. ولا وين يا سا؟ وليدنا مبروك عليه هذه الليلة ختانتو. الله الله الله، ديروا الحنة في يديه، يلا يا البنات زغرتو. وليدنا رسول الله. هادو ناس ومعه جيرانو حضروا له وتلموا بيه، حضروا له وتلموا بيه. يلا نزهوا ليه نغنوا، بالهدايا نباركوا ليه، بالهدايا نباركوا ليه. هادو ناس ومعه جيرانو حضروا له وتلموا بيه، حضروا له وتلموا بيه. يلا نزهوا ليه نغنوا، بالهدايا نباركوا ليه، بالهدايا نباركوا ليه. وليدنا مبروك عليه هاد الليلة ختانتو. الله الله الله، ديروا الحنة في يديه، يلا يا البنات زغرتو. وليدنا رسول الله. ديك الشدة جات عليه بالطربوش وزيد برنوسو، بالطربوش وزيد برنوسو. كيما اليوم فرحنا بيه، ان شاء الله نفرحو في عرسو، ان شاء الله نفرحو في عرسو. ديك الشدة جات عليه بالطربوش وزيد برنوسو، بالطربوش وزيد برنوسو. كيما اليوم فرحنا بيه، ان شاء الله نفرحو في عرسو، ان شاء الله نفرحو في عرسو. وليدنا مبروك عليه هاد الليلة ختانتو. الله الله الله، ديروا الحنة في يديه، يلا يا البنات زغرتو. وليدنا رسول الله. ادعوا له يا الوالدين ربي يخلي هاد الوليد، ربي يخلي هاد الوليد. يستروا يحفظوا من العين، ربي يبارك فيه ويزيد، ربي يبارك فيه ويزيد. ادعوا له يا الوالدين ربي يخلي هاد الوليد، ربي يخلي هاد الوليد. يستروا يحفظوا من العين، ربي يبارك فيه ويزيد، ربي يبارك فيه ويزيد. وليدنا مبروك عليه هاد الليلة طهارته. الله الله الله، ديروا الحنة في يديه، يلا يا البنات زغرتو. وليدنا رسول الله. وليدنا مبروك عليه هاد الليلة طهارته. الله الله الله، ديروا الحنة في يديه، العقوبة لعراسهم ان شاء الله، العقوبة لعراسهم. وليدي واش راك؟ ما تطيحنيش حبيت. واش هما الصفات اللي تحبوهم يكونوا في الصديق ولا في الصديقة نتاعكم؟ واش هما الصفات؟ صداقة. صداقة. الصدقة. الصدق والإخلاص. الصدق والإخلاص. الصدق. الصدق والإخلاص. آمين. آمين. الأمانة، أن يكون أمينا. زيد. كي نسلف له عفايس، كي نسلف له عفايس ما يسرق عليش. كي تسلف له حاجة يرجعها لك. برافو، الأمانة. الثقة. الثقة، برافو. الصديق. الصديق، واش يكون الصديق؟ صادق أمين. الخلق. حسن الخلق. الحسنة. الحسنة. حسن الخلق ولا أن أؤدي الأمانة إلى أهلها. الأمانة. كرامة. كرم. الكرم. واش البنت؟ الوفاء. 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 إذن عمو يزيد راح يغني لكم لصديق صالح حسن السلوك مؤدبا، بالخير لي ناصح حنين القلب طيبا. يلا، لي صديق صالح، كم تغنوا معايا؟ لي صديق صالح حسن السلوك مؤدبا، للخير لي ناصح حنين القلب طيبا. لي صديق صالح حسن السلوك مؤدبا، للخير لي ناصح حنين القلب طيبا. صديقي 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 أخي ورفيقي. بلا تعب يرافقني وقتي أمضيه معه، فإن غبت يسأل عني وإن غاب عنه أسأل. بلا تعب يرافقني وقتي أمضيه معه، فإن غبت يسأل عني وإن غاب عنه أسأل. صديقي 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 أخي ورفيقي. متفقان في أمرنا إذ قمنا بأي عمل، إن اختلفنا في شأننا نناقشه بلا جدل. متفقان في أمرنا إذ قمنا بأي عمل، إن اختلفنا في شأننا نناقشه بلا جدل. صديقي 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 أخي ورفيقي. بلا تعب يرافقني وقتي أمضيه معه، فإن غبت يسأل عني وإن غاب عنه أسأل. بلا تعب يرافقني وقتي أمضيه معه، فإن غبت يسأل عني وإن غاب عنه أسأل. صديقي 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 أخي ورفيقي. Thank you.